3, viva l'Algérie. 1, 2, 3, viva. شوية ما تهداش. شوية. وهيلا على بالك. كيفاش جاتك الفكرة باش صنعت اكبر راي على مستوى ولاية؟ Bon، انا مع الاخ روجي جمال عابد بغينا نحطموا رقم قياسي في ولاية شلف. قالوا واش اللي حنا درنا رايه كبيرة ومنا وراهم يفتخروا بالبلديه تاعهم. ايا قعدت انا وصاحبي وانا وجماعه كيما راك تشوف فيهم، قلت نديروا رايه اللي مكاش في ولاية شلف على مستوى كاع البلديات والدوائر على كاع على ولاية شلف. وقمنا بحملة في دائرة بوقادير لجمع الأموال، وكان هناك ناس فيهم الخير وراهم عارفين كل واحد باسمه، وبارك الله فيهم. الله يكثر واللي خيرهم. ما عطاناش فاني بارك الله فيه. كاين اللي عاوننا بخدمة، كاين اللي ما عطاش وعاون بخدمة. وحنايا كمواطن جزائري نحبوا الاعلام، كون ما جيناش نحبوا الاعلام ما نلمولوش وما نتعبش وما ننوش على 6 الصباح. Bon، شحال درتي فيه وقت الاعلام؟ Bon، بديتو يسمى الخميس العشية كي جابوا لي عند المغرب بديتو خدمت فيه كيما نقولوا حتى ل 12 تاع الليل هكا قريب الوحدة حبست. الغدوه هذاك انا رحت، كانت عندي وليمة واجبه مثلا عين دفله انا وبنتي هي شدت في بلاصتي، هي كملت كاع كينا. ومن بعد السبت كي جيت بديت انايا وبدينا كاين أنا خطره انا خطره بنتي هاك، والتاليه كي محسوب كي ولات في الاسماء بنتي كملت معايا. شحال حتى شحال هاك 3 ايام؟ إيه، ما با 3 ايام، parce que إيه. بدينا الخميس المغرب. المغرب. كي كنتي تخدمي فيه واش كنتي تحسي في كاع هذا الوقت، هذا المدة ذي؟ تاع ولادنا هذا افتكر ولادي يفرحوا. وقلت لنا تفكرت الوقت. إيه، هذا في الخطرة الاولى كاع هكا كي بديت نخيط فيه، تفكرت كي كنت مع امي الله يرحمها، هكا هي تخيط هكا وحنا باش نوسوا النجمة ولا في الجرنان نفصلوها لها وكيف تبيكيها وكيف قاعدين. كنتي تعاوني امك حتى هي ولا بنتك؟ إيه، في 62 كي جابوا لهم قاعدين قالوا لهم تخيطوا العلماوات، ما كانش اللي يعرف يخيط. كنا هكا كيف نحصلوا في النجمة والهلال كيف نوسوها هاك نسقموا لها بالجرنان نفصلوهم وهي تبيكي، نفوفي لهم بيدينا وهي تبيكي بال machine.